السلام عليكم ورحمة الله. معكم الدكتور سعود السيف من عيادة الأنف والأذن والحنجرة، مجمع المشفى الصحي. السلام عليكم. أود أتحدث اليوم أيضا عن الشخير لدى الكبار، وهذه مشكلة تؤرق الجميع أو تؤرق الكثير من الزوجات أو الأزواج، والعكس صحيح. الشخير إما أن يكون مركزي، وهذا لن نتحدث عنه، أو يكون الشخير نتيجة انسداد في المجاري التنفسية العلوية، وهذا ما نتعامل معه كأطباء أنف وأذن وحنجرة. نبدأ بالفحص بالأنف، فنجد في أكثر الحالات اعوجاج شديد بالحاجز الأنفي وتضخم بقرنيات الأنف، أو أيضا في حالة الحساسية الشديدة مع تضخم القرنيات واعوجاج الحاجز، في أغلب الحالات يكون هناك أكياس نتيجة الحساسية، وتكون وتغطي وتقفل الأنف نهائيا. فأيضا يأتي المريض ويشتكي أيضا من فقد حاسة الشم، وهذه أيضا ترتبط مع الحساسية. نعود لموضوع الشخير. هذه أحد الأسباب، انسداد الأنف. أيضا في أكثر الحالات أيضا تضخم اللوزتين وتدلي الأغشية المبطنة، وتكون بها ارتخاء شديد تحتاج إلى معاينة ومراجعة. أيضا لتشخيص بعض الحالات أو حالات ارتخاء اللسان ومنطقة خلف اللسان، يجرى منظار طري من الأنف لمعاينة الحنجرة ومنطقة خلف اللسان، وفي بعض الحالات يجرى هذا الفحص تحت التخدير لتقييم ممرات الهواء. أما العمليات التي تجرى، المعاينة قبل العمليات أيضا يستخدم في بعض الأحيان السيباب، وهذا جهاز أيضا يعطي كمية أكسجين أثناء النوم للتغلب على انقطاع النفس. أما العمليات فهي تجرى، نبدأ بتعديل الحاجز الأنفي وتصغير القرنيات وتنظيف الجيوب الأنفية إن كان هناك. تجرى أيضا عمليات الحنجرة باستخدام الليزر في بعض الحالات، وربما في بعض التجهيزات الحديثة الآن كاستخدام الكوبليتر ولتصغير اللسان في بعض الحالات. وهناك عملية وهي يوفيولوبلاتوفارنجوبلاستي، وهي عملية شد اللهات، وهذه العملية أيضا تساعد كثيرا في تقليل نسبة أو الشخير لدى الكبار.